عمراني مصطفى. انت عندك المحل؟ اييه، هو هذا اللي كنت. شنو وقع بالضبط؟ ما نقدرش نقول لك، انا كنا سادين اليوم، انا مع راسي قال التليفون بقيت تقولي بان ولا العافية شاعله، عند شي محل يجي لي، بقيت عافية شعلات طلعت. تحرق لك المحل كامل؟ تحرك كله. شحال تقريبا هنا ديال السلعة؟ لا، ما نقدرش نقول لك، قالوا بعض، ما نقدرش نقول لك. لا، حنا ملي بقى العمال هذا هو الربح. ما كانوش الناس هنا اليوم الجمعة؟ نعم. اليوم الجمعة. اليوم السوق يكون ساد حاليا وبعدين المحلات. كيفاش وصلتي الخبار انت؟ انا قلبت جمعيه عندي، ال groupe ديال الجمعيه، ال groupe ديال الجمعيه. وما عمرو وقع بحال هادشي؟ لا، اول مره، ما اول مره. شنو تقريبا في نظرك انت، شنو يقدر يدير هاد العافية لا هادي؟ أعلم. الشعور ديالك وانت كتشوف يعني؟ لا لا. الشعور ديالك وانت كتشوف يعني مجموعة يعني المحل ديالك تيتحرق وكذا، الشعور ديالك؟ واش غادي نشعر؟ امر، اش غندير انا؟ امر الله، داك الشيء قدر الله. وانا ما كنت عمري من هنا شويه، انا دابا من هنا نهود لتحت، الله اعلم. امر الله، هو قدر الله، الله اعلم. انا باش نزيد بشي حاجة، شي معلومة ما عنديش. هادشي حياة الارواح. لا، ما شفت والو، لا ما كاينش. المهم انا ما في علمي والو، حاليا باقي ما في علمي والو. الحمد لله. الرسالة اللي تبغي توجهها؟ رسالة ولا مطلب ديالكم ولا؟ المطلب ديالنا هو نطلب من السلطات تعاون معنا وتبقى يزيد يصلحوا مشاكل. جا عندكم شافكم؟ جا كلشي الحمد لله كاين، جا القايد، جا الخليفه، جا الامن، كلشي، السلطة كلها جات عندنا الحمد لله. كل واحد دار الدور ديالو. نعم. قلت لك كلشي دار الدور. كلشي داير الدور ديالو، الله يجزيهم بخير، الله يرحم الوالدين، كلشي غادي الحمد لله مزيان، والبيا كلشي داير الدور ديالو، الناس ديال السوق والناس كلشي، الجمعية دام الله يجزيهم بخير واقفين، كلشي الحمد لله، كلشي كاين الحمد لله، كلشي متضامن معنا الحمد لله، كلشي كاين. انا تعيط لي الناس ديالي، لي العافية شعلان جيت المغرب، صافي دخلت ولا شي نص ساعة. ملي شفتي داكشي الوهله الاولى باش فكرتي؟ ملي حفظنا الناس الحمد لله، كلشي تخلف، فلوس ولا كلشي مخلوق. ما غادي يفهم مثلا السبب من شعلات، ما كاينش اللي عارف من شعلات ولا من السوق كان ساد، السوق كان ساد. تمشي عاد ولا كذا. اختامي تمام. المهم اللي بقى العمر. ملي بقى العمر اللهم لك الحمد. السلطات قايمة بواجب ديالها، القايد، الخليفه، رئيس الدائره. المخازنيه، كل شيء، السلطات الحمد لله، السلطة كل شيء، الله يجازيهم بخير، واقفين من داك الشيء. العافية هادشي راه كتوقع في اي سوق، في اي بلاصه، فهمتي؟ معاش تقريبا شحال؟ خويا تعيطوا لينا مع شي خمسة كبار، مع شي 4:30 5. كنا حيت حنا ما خدامينش اليوم، ايوا كل واحد يتوصلوا بخبر، وكاين ال groupe ديال الجمعية وهذه توصل لنا هذاك الخبر ديال العافية بان راه شي. ملي جيتي لقيتي المحل ديالك تحرق ولا يلاه؟ لا، لقيناها تحرق. شنو؟ لقيناها تحرق والحمد لله على كل حال. فاش فكرتي اول لحظة فاش شفتي يعني محروق؟ واش لا، شوف، تجي تفوت الراس وتجي فين بغات، واش فهمتي ولا لا؟ هادشي كيوقع، وقع للناس كثار منا حنايا كاع، واش فهمتيني ولا لا؟ اسواق اخرين، والخلف على الله. شنو الرسالة ديالكم؟ نعم. شنو الرسالة ديالكم؟ والرسالة حنا كنطلبوها من السلطة تعاون معنا باش نرجعوا للمحلات ديالنا وصافي، هادشي اللي كاين. شنو هي ديال العوين اللي كتبناو من السلطة؟ تعاون معنا باش نعاودوا نجهزوا المحلات ديالنا والاصلاح، الاصلاح، هادشي اللي كاين. الناس ديال السلطة ما جاو حضروا معانا هنايا. ديالاش المحل اللي عندك، ديالاش؟ محل كدير الجاج، هادشي الجاج والالومنيوم، هادشي قديم مستعمل، مستعمل، كندير هادشي مستعمل، هادشي قديم و réparé، هادشي باش عايشين حنا معنا عائلة ومعنا هادشي اللي كاين. الحمد لله على سلامتكم. على سلامتكم. الله يخلينا. ملي خدمت في تيفي. باش يوصلكم الجديد من فيديوهات المغربي اليوم.